السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وفي افضل الاحوال ديالكم يا رب. متحمسة بزاف la vidéo ديال اليوم لان غادي تكون pleine d'informations. غادي نتعرفوا على اسماء ديال quelques composants اللي من الاحسن ناخذوهم في الكريمات ديالنا، و en même temps غادي نهضر على deux produits اللي خليت ليهم هاد la vidéo باش تبقى مرجع ليكم. كيف ما وعدتكم، اي produit جربته كان كيحترم معايير الجودة في الصناعة ديالو وخالي من المواد الضارة، بكل فخر غادي نقدمه لكم. Les produits ديال اليوم، c'est une marque marocaine، laboratoire certifié، عندها l'ISO 22716. Les analyses اللي داروا على هذا ال produit au niveau ديال les paramètres، يعني فاش كنهضر على les paramètres كنهضر على pH، densité، كلشي كان مقياس مثالي للبشره. وبالنسبة ليا الالتزام الصارم في stabilité المعايير هي السر وراء نضاره البشرة ديالنا. Personnellement، جربت le test microbiologique ديالهم و c'était parfait. Donc يلا نتعرفوا على هاد les produits و en même temps نتعلموا بعض الاسماء ديال quelques composants اللي من الاحسن تبقاو تردوا لهم البال في الانتقاء ديال الكريمات ديالكم. Alors on commence. اليوم غادي نهضر على la marque ديال Avoir Cosmétique. Normalement c'était Avior وبدلوا الاسم التجاري ديالهم ل Avoir Cosmétique. هاد la marque marocaine عندها plusieurs gammes. La gamme que j'ai testée واللي جربت انا هما ديال les anti-âge. Bon، عندهم كريم ديال anti-âge، d'accord، c'est un soin ضد التقدم في السن. هاد le soin هذا كيقاوم بفعاليه علامات التقدم في السن، فيه des composants اللي كيخدموا simultanément باش يخفوا بشكل كبير من الخطوط الرفيعه. Il est concentré صراحة en actif، يعني باش نخففوا ديك الخطوط الرفيعه، دوك les ridules، pour estomper les rides. اهم حاجة انه كيجدد لنا الخلايا باش تكون عندنا واحد الاشراقه في la peau ديالنا. وحاجه واحدة اخرى اللي زوينة انه ي stimule les fibroblastes، donc هذوك les fibroblastes اللي هما مسؤولين على la synthèse ال collagène ديالنا اللي كيخلينا داك الشد في la peau ديالنا. Bon، بالنسبة ليا كيدير واحد l'effet botox، d'accord، يعني كيعطينا داك l'effet ديال البوتوكس، تقريبا بحال ال botox، on peut pas dire ال botox mais كيعطينا داك l'effet. بالنسبة ليا هاد النوع ديال الكريمات من الانواع اللي لازم اننا ناخذوهم comme وقاية قبل ما يبداو يعني les rides يتكونوا لنا في la peau ديالنا. Donc المكونات ديال هاد la crème هي اللي صراحة جذبتني باش انني نجربو. بكل صراحة وبكل صدق، le laboratoire ديال Avoir Cosmétique كان موفق بشكل ممتاز في الانتقاء ديال المكونات ديال هاد la crème. هاد المكونات اللي كل وحده فينا محتاجاها، homme ou femme. في الاونة الاخيرة ولينا كنلاحظوا ان الناس في العشرينات ولاو كيعانيو من les rides. هذا راجع لبزاف ديال الاسباب، من اهمها انه التعرض المفرط ديال اشعه الشمس. عندنا كولينا كنفرطوا في الترطيب، يعني قلة الترطيب ديال la peau ديالنا ولات كتخلينا يكونوا عندنا هاد les rides في la peau ديالنا. كذلك le stress اللي ولينا حنا عايشينه، يعني ولينا واحد من الناس اللي مستريسيين بزاف، حتى le stress كيلعب واحد الدور كبير في التكون ديال دوك les petites ridules d'expression et tout على la peau ديالنا. وممكن يكون مشاكل هرمونيه اللي كتجي الجل ديالها بالاسباب حتى هي بال stress. هاد المشاكل الهرمونيه ممكن دير لنا تلف في la peau ديالنا وما يتبقاش عندنا ديك المرونه، ديك l'élasticité de peau كنوليو كنفقدوها. Alors المكون الاساسي والامثل، يعني علاش c'est basé هاد la crème، هو le Syn-Ake. Le Syn-Ake واحد le peptide اللي il est puissant، كيدخل في اعمق طبقه في la peau ديالنا، لان normalement le poids moléculaire ديالو صغير بزاف، donc كيقدر يدخل حتى لاعمق طبقه، كيقدم لنا واحد الترطيب اللي هو مهم بزاف. Normalement هاد le Syn-Ake هو normalement مستخلص من le venin de serpent، plutôt de vipère، السم ديال الافعى. Donc il est puissant، هو اللي كيعطينا داك l'effet de botox. Donc هاد l'hydratation فاش كتكون profonde كتكون عندنا moins de rides، يعني ما كيبقاوناش داك كيعطينا واحد l'effet de botox، يعني كينقصونا بزاف les rides، كنلاحظوا هذاك النقص ديال les rides، داك النقص ديال les ridules، d'accord. كذلك يعني surtout كيخدم لنا على les rides d'expression، يعني المشاكل اللي كيكونوا عندنا دوك les rides فاش كنكونوا كنهضروا بزاف كيتكون لنا داك كيتسمى بالخطوط الرفيعه، soit au niveau ديال les alentours ديال الفم ديالنا، soit في les alentours ديال les yeux ولا في الجبهة ديالنا، d'accord. Alors ثاني composant اللي غادي نهضر عليه وعندهم موجود حتى هو le niacinamide، d'accord. Le niacinamide c'est très très bien، هو كيعاوننا في كيحسن من المرونة ديال الجلد ديالنا. كذلك حتى هو كيقضي على les petites rides اللي كيكونوا عندنا، دوك les ridules اللي كيكونوا عندنا في la peau ديالنا، كيحيد لنا دوك les rougeurs دوك و les taches de vieillesse اللي كيكونوا في la peau ديالنا. عندهم la vitamine C. انا la vitamine C من الاساسيات اللي كنختار عليهم les produits اللي كنستعمل. La vitamine C c'est un très très bon antioxydant. كيحيد لنا les taches، كيعاوننا في la synthèse ديال الكولاجين. عندهم l'extrait d'aloe vera، معروفه، غنية عن التعريف، donc حتى هي c'est un antioxydant وعندها une très très bonne hydratation. زيت ارغان، l'huile d'argan، c'est très très bien لانه هو احسن زيت ضد التقدم في السن، غني بال vitamine E وكيدير لنا الترطيب مهم بزاف. عندنا la glycérine ب un dosage اللي هو معقول، c'est un très très bon adoucissant. normalement la glycérine كدير لنا واحد الطبقة اللي كتوقينا، une barrière من les agressions extérieures، فاش كيكون البرد بزاف، les UV et cetera. donc هي كدير لنا واحد la barrière اللي كتحمي مزيان البشرة ديالنا، لكن خصها تكون بواحد ال dosage اللي معقول، ماشي غنشدو la glycérine ونبقاو ندهنوها للوجه ديالنا. حاجة واحدة اخرى اللي مهمة فيهم، عندهم l'allantoïne. l'allantoïne شي حاجة اللي مهمة بزاف وكيعجبني بزاف هاد le composant. علاش؟ il est adapté للناس اللي عندهم la peau sensible، c'est très très bien. هو مقشر و en même temps مرطب، يعني la présence l'allantoïne في ال produit ديالنا est égal avoir une peau de bébé. alors بكل صدق، بالنسبة لي هاد la crème فهي ممتازة من ناحية les composants ديالها، خالية من المواد الضاره. هذه هي الحاجة والنقطة اللي انني كنركز عليها، donc c'est très très bien. بالنسبة la texture ديالها، la texture ديالها ممتازة بزاف، انا عجبتني بزاف. انا نوريكم، normalement فهي elle s'absorbe facilement، donc هذه حاجة اللي مزيانه، غير زيتيه. انا j'aime pas دوك les crèmes اللي تيكونوا زيتيين، d'accord. الملمس ديالها زوين بزاف، ما فيهاش بتاتا شي ريحه، يعني شي ريحه اللي غ déranger ني او لا لا، بالعكس هي ممتازه، كت absorba très très bien على la peau ديالنا. وانا قلت alors المنتوج الثاني اللي حتى هو ممتاز هو le Ciné ديال la marque Avoir Cosmétique، c'est un soin contour des yeux. سيداتي، بغيت ندير le point على واحد الحاجه، le contour des yeux لازم اننا نهتموا به بشكل يومي، واخا غير des massages، des tapotements على هذه المنطقة هذه باش نحركوا la circulation du sang ديالنا، لان الصحة ديال هذه البلاصة هذه هي اللي كتعطينا ديك l'allure اللي كنكونوا حنا فيها ممتازين في الوجه ديالنا. الا كنا كنستعملوا هاد الانواع ديال الكريمات فكونوا اكيدين ان دوك les petites rides غيبداو ينقصوا بشوية بشويه، الا غتكون ديك المنطقة très très bien hydratée. و on peut même اننا نتخلصوا حتى من les cernes الا كنا كنستعملوا الكريمات ياكم و en même temps كنعسو ساعات كافيه. donc النوم كيلعب واحد الدور مهم باش دوك les poches ودوك les cernes كيبداو ينقصوا بشوية بشويه. Alors, le Ciné، soin contour des yeux ديالهم، صراحة فيه واحد le composant اللي قوي بزاف، riche en quatre actifs، تبارك الله. داك le biopeptide ديالهم حتى هو كيدخل اعمق طبقه، يعني c'est très très bien. صراحة انا جربته، عجبني بزاف، كي hydrater très très bien، l'hydratation est parfaite. الصراحة كتبداو كتحسوا بشوية بشوية ان هذه المنطقة هذه، يعني دوك les rides d'expression كيبداو ينقصوا بشوية بشويه. au bout de 20 jours كتلاحظوا الصراحة الفرق. حتى هو les composants ديالو ممتازين. حاجة اللي زوينه، il est riche en acide hyaluronique. normalement فاش كيكون عندنا un problème في contour des yeux كنديرو les injections ديال l'acide hyaluronique، c'est très très bon hydratant و en même temps ما كيبقاش عندنا le regard هابط، donc le regard كيطلع، d'accord. donc كيولي عندنا هاد المنطقة هادي مشدودة شويه. كذلك فيه le niacinamide. حاجة اللي عجبتني بزاف، فيه des extraits، مستخلصات ديال الاعشاب، tels que l'aloe vera، l'extrait de concombre. donc l'extrait de concombre كيعجبني بزاف لانه كيرطب وكيوحد لون البشرة وكي soulager لنا داك le gonflement ديال les yeux ديالنا. وفيه نبته ديال ال arnica، هي normalement elle éclaircit très très bien le contour des yeux، ما كتخليناش ديك الكحوله، plus ou moins نقولوا ديك الزروقه اللي كتكون عندنا تحت العينين. l'arnica فهي ممتازة انها كتحد لنا من هاد ديال المشكل ديال الكحوله او الزروقه تحت العينين، en même temps elle hydrate très très bien. alors le laboratoire Avoir Cosmétique دار واحد étude d'efficacité، كيف ما كتلاحظوا في هاد les coupes، ils sont juste parfaites. بالنسبة ليا c'est un coup de cœur بكل صراحة وبكل امانه عليها، انا شاركت معكم. علاش؟ لانه خالي من المواد الضارة كيف ما ذكرت، وكذلك انه انتقى واحد les composants اللي واعرين ممتازين، يعني تو داك le biopeptide il est parfait، le Ciné c'est très très bien، c'est une technologie suisse اللي ممتازة بزاف في les crèmes anti-âge، d'accord. ce sont يعني les meilleures crèmes كيستعملوا هاد le Ciné. donc لازم اننا نشجعوا الطاقات المغربية و les produits marocains لانهم طوروا من المنتوجات. ديالهم وخدموا très très bien على la qualité. هنا كنوقف la vidéo، كنتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم، وإلا كان عندكم اي تساؤل انا راه ان شاء الله باش نجاوب عليها في commentaire.